بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو حنتعرفوا طريقة رسم هذه القطع الميكانيكية، سي لي بايب ولا لا تيوتري، لي تيوتري. ولكن قبل ما نطرقوا لرسمها حنتعرفوا على لا فونكسيون اللي نرسموا بها، اللي هي فونكسيون بوساج باز باليي. هذه لا فونكسيون هذه تطلب لنا نتعرفوا على لو بروفيل الى تراجيكتور. واش معناتها؟ معناتها بالرسم هذه القطع لا فونكسيون هذه نستعملوا ان بروفيل اللي هو سيركولار مع لا تراجيكتور تاعنا، المسار اللي تتبعوا هذا الدائره باه نرسموا هذا الشكل هذا. نتحصلوا على الشكل هذا اللي هو هاي التراجيكتور تاعنا. لا تراجيكتور اللي هي تجي هنا، والشكل البروفيل تاعنا يجي هنا، الدائره يجي هنا، اللي هي منا وتنطلق حتى نخرجوا هنا. تعرفوا الخصائص تاع لا فونكسيون هذه، لازمنا دو بلون. الاول لو بلون تاع لو بروفيل، البروفيل حنا نرسموه هنا. لو بروفيل تاعنا ان بروفيل باغ اكزومبل سيركولار، نعطيوه 100 ملم باغ اكزومبل. فونكسيون بليتو on va dessiner ça. نخرجوا من الاسكيس، لازم نخرجوا من الاسكيس تاع on va dessiner une autre esquisse على نوتر بلون. معناتها كل اسكيس على حده، كل وحده شاك اسكيس ا سون بلون approprié. باغ اكزومبل نرسموا تراجيكتوار هادي، حابينها تتبع هذا التراجيكتوار هذا، المسار هذا اكزومبل. اوكي، معناتها ولات عندنا اون اسكيس دو بروفيل، والاسكيس الثانيه فيها لا تراجيكتوار. اون فا يوتيليزي لا فونكسيون بوساج باز باليي. هنا اللي اون بلو اكتيفي اون بلو، هنا كي ناكتيفي اون بلو اون دو شوزي تراجيكتوار. لهنا لو بروفيل تاعنا سي لو بروفيل سيركولار باغ اكزومبل، هنا سي لو بلو سامبل. ولا تراجيكتوار لهنا اون دو شوزير لا لين دو تراجيكتوار. ها رسمنا الشكل هذا. اكزومبل، حاب نغير انا ليسكيس تاعي، ايديت اسكيس، غلطت انا مثال، ولا حاب نبدل، حاب ندير ريكتونغل، تعطيني لا فورم هذه. تراجيكتوار عاود نردو لا لين الساكن. حاب نبدل التراجيكتوار تاعي، ايديتي تراجيكتوار كي هكا، ونزيد نميلو. اوكي، ها عطينا تراجيكتوار. معناتها سي لو بروفيل هذا il va suivre la trajectoire اللي رسمها له. ونلاحظوا بلي الفونكسيون هذه elle contient le profil اللي هو هنا on peut l'éditer et la trajectoire اللي هي هنا qu'on peut éditer. هنا كاين دي فونكسيون على دي بارامتر على لا فونكسيون هذه اللي هي فوالا ايديتي. عندنا باغ اكزومبل حاب نزيد ان بارامتر parmi les options fusionner les faces tangentes, suivre la trajectoire ou la garder constante. معناتها elle va garder هذا le cercle constant، هذه يطلع constant، و suivre la trajectoire. اوكي، باه نحيو هاد لي كاسور هادو نديرو سوا نديرو هنا لي كونجي هنا، ولا نديرو كونجي في ليسكيس، éditer esquisse de trajectoire. on va utiliser les congés. نعطيه ميل ب 100 وهنا وهنا 150 par exemple. اوكي هنا الانكسارات تما. الحاجة الثانية اللي حاب ندلو عليها اللي هي في لي تراجيكتوار اسكيس. باغ اكزومبل لي اسكيس هادو عندنا تراجيكتوار خارج منها، يترافيرس ليسكيس تاعنا، تراجيكتوار ترافيرس ليسكيس ويخرج من الجهه اليمنيه. في الحاله هذه واش عندنا ليسكيس دي في النص، وعندنا اون تراجيكتوار كي فالا ترافيرسي. لهنا يعتبرها باللي عنده دو ديريكسيون، ايديتي لهنا. نروحوا لي زوبسيون لهنا، ايديتي. كي تكون عندنا ليسكيس كي فا ترافيرسي لو بروفيل تاعنا لهنا، اوتوماتيكمون SolidWorks il détecte ce dessin
il va nous donner les paramètres suivants. Il dit qu'est-ce que la direction 1 ou la direction 2 نحكم غير البروفيل غير الجهه اللي منا ولا البروفيل نديرو غير الجهه منا ولا في النص يعني نحكمهم في زوج. هذه الدوزيام اوبسيون حبينا نعطيها لكم. troisième اوبسيون اللي هي جو دوا ايديتي نعاود نردو ما نستناش جو كاع جوست هذه. ومن بعد لوبسيون هذه اللي حاب نعطيها لكم اللي هي ليسكيس هذه ليسكيس تاعنا اللي هي اسكو لازم تفوت ليسكيس على لو بروفيل تاعنا ولا نقدروا نرسموها يعني تجي من فوق يعني ليسكيس هذه تجي هنا باغ اكزومبل ليسكيس هنا اسكو تصلح ولا ما تصلحش يعني نو اون فا فوار نجاوب لي ليسكيس il a pris en considération l'esquisse en considération. الساعة بعيدة عليها الفوق mais il l'a pris en considération. يعني مش شرط ان الاسكيس تعدي في النص تاع التراجيكتوار لانه دي فوا باغ اكزومبل تكون عندنا ان ديسان كيلكو بار باغ اكزومبل اون فا ايسيي هاد لو ديسان تكون عندي ان ديسان هنا par exemple j'ai dessiné هذه رسمت هذه اوكي وجي نوتر ديسان لهنا il va me demander de un profil un profil الثانية trajectoire. Je peux utiliser les arêtes des autres fonctions. عليها مش شرط يفوت عليها في النص حاب نتبع عليها فوالا. C'est tout ce qui concerne هاد l'option إن شاء الله كي تجربوها تفهموها أحسن. Revenons maintenant à notre pièce.